بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله اعزائي المتابعين في مقطع جديد من لعبة هيتمان بلود ماني الجزء الثاني. مثل ما شفتوا كلكم سويت مقطع عن هيتمان بلود ماني الجزء الاول، لكني ما قدرت اهرب، وسويت استفسار مقطع شرط يصيركم في اي لعبة تبون العبها. تقريبا 90% من اجوبتكم كانت اني العب هيتمان بلود ماني، اسوي عنها الجزء الثاني واحاول اهرب، واليوم راح اسوي عنها الجزء الثاني. لكن قبل ما ندخل لا تنسون اللايك والاشتراك. وين لامورت دار ارتيست؟ يب لامورت دار ارتيست برو يا اخي. يب انا محترف. ايش السالفة؟ انا وين وانتو وين؟ ايش السالفة؟ لا يصير اللي في بالي، لا يصير اللي في بالي، لا يصير اللي في بالي، لا يصير اللي في بالي. للأسف اللي في بالي صار. يب اللي في بالي صار. مين سوى كذا؟ يا اخوان الناس جاية تلعب وتنبسط، سوي فيها كذا. مين فجأة البارك؟ مين؟ مين؟ سوي كينج اللي سوى كذا. سوي كينج ليش فجرت البارك؟ يب جوزيف سوي كينج فجر البارك. ها الرجال قاعد يهوجز ويفكر، ابنه راح فيها، مات في حادثة البارك. بما اني انا قاتل مأجور، اتصل علي قال لي لازم تخلص على مسج سوي كينج. تبشر بالسعد، ما عليك دفع فقط فلوس. لامور دارت ارتيست. فقط كانت بداية تشويقية. بداية ممتازة. نسيت اقول لكم راح اقيم اللعبة. يب راح اقيمها من 10. 9 جانفية 2004 او 9 يناير 2004. خلنا نروح. يب عملية جدا سهلة. اسمه جوسي كلانش. ايش؟ وسيكلانش يبيع المخدرات؟ ما يخصك. بس يسوي كينج كما تتابل. اسمي ما يخصك الهطف. ابلع يا الهطف، ابلع. سوي نفسك زاحف، سوي نفسه زاحف ما يخاف. ابلع ابلع يا الهطف، ابلع. ليش ما تخبر خوياك؟ خلنا نشرد لين نروح فيها. خلنا نروح الآن.
راح أشرد. يب الباب من هنا. يب من هنا. وين إيش هذا؟ اقتل. لا تطلع ولا صوت. يب. لا من حس ولا من شاف. ايش؟ صوت تسيل برانك. أقفز من فوق البلكونة أتوقع. يب أقفز من فوق البلكونة. اخرس يا أخي. أتوقع أن باب وراه فيه أشخاص. يب مستحيل أنهم أعطوني الشتقان بدون أي سبب. بسرعة. خلني أخذ سكين. إيش ها؟ عندهم فلوس والحياة زينة. إيش السالفة؟ أول ما طبيت دخل هو. انتظر شوي. اطلع اخذ سكين. الحمد لله أن ما صرخ. اللهم لك الحمد. يا حط. كيف أخلي السلاح أدخله هنا كيف؟ يب أحطه داخل الكيس وبعدين أشيل. أنا هنا لازم أخذ سلاح. فتش يا أخي. خلص علينا. يب أنا نظيف. هذا هو اللي نبيه. موسيس ويكينج. بي يا اخوان قطع الاتصال في وجهه. يا اخي ما تستحي على نفسك. لا تطلع ولا صوت. خرب الكهرب يا اخي. خرب الكهرب.
ايش السالفة يا اخوان؟ ماني فاهم ولا شيء. اللي فاهم يكتب لي تحت في التعليقات، اللي يعرف ايش السالفة يكتب تحت في التعليقات. خلاص علينا يا اخي. نو وين قناصة؟ هنا لازم استخدم قناصة، استخدم عشان اقتل الحراس. لا ما يصير، ما عندي، لازم فقط اشرد. الشردة هي اللي راح تنفعني. زي ما شفتوا كان راح يقتلني. يب اتوقع الان راح تشرب. ايش راح تشرب لك مشروب وراح تموت. يا رب تشرب. يب تستاهلي تستاهلي. لا تصرخي لا تصرخي. يا رب ما يكون حسوا علينا. اني اخذ سلاح. كالورا ماتت. لا لا، لازم افجرهم، لازم افجرهم. لا خلينا نوقف هنا. فجر فجر يا عمي فجر. وينك انت؟ يب لازم اخلص عليهم كلهم بعدين نروح. يا اخوان مثل ما شفتوا قدرت اهرب، قدرت اهرب. خلصت المهمة بصمت
لا من شاف ولا من حس. إذا تبوني أسوي عنها سلسلة أختمها كاملة اكتبوا تحت التعليقات. واللي ما مشترك إلى الآن إيش يا أخي إيش تنتظر يا أخي؟ اشترك يا أخي اشترك. إذا عندكم ألعاب تبوني ألعبها اكتبوا تحت التعليقات. أشوفكم في مقطع جاي. سلام.